السلام عليكم واهلا بكم مع درس جديد من دروس الصف السادس الابتدائي. في درس النهارده هنتكلم عن البروبرتيز اوف ذا proportion. كنا اتكلمنا يعني ايه كلمه proportion يعني equality of two or more ratios. لو انا كان عندي اكتر من ريشيو كانوا ايكوال نقدر نقول على الستيتمنت دي ان هم proportion. طيب تعال نشوف مع بعض البروبرتي الاولى. لو انا عملت multiply or divide للتو terms of the ratio by the same number the value of the ratio will be the same. مش هيحصل لها اي حاجه، يعني هيحصل عندي proportion statement. طيب تعال نشوف مع بعض الملاحظات المهمة. لو أنا كان عندي هنا A over B is equal C over D then we can say that A, B, C and D are proportional. طيب تعال نشوف العكس بقى. لو أنا كان عندي هنا A, B, C and D are proportional then A over B is equals C over D. طيب لو أنا كان عندي هنا A over B equal C over D نقدر نقول إن ال A وال D دول اسمهم extremes وال B and C are called means. ال A وال B بيكون اللي بره اسمهم extremes وال B وال C الاثنين اللي جوه بيكون اسمهم means. طيب هنستفيد ايه من الكلام ده؟ هنستفيد منه ان the product of means equal the product of extremes. لو انا عملت المينز الاثنين دول عملت لهم times هي equal to the product of the extremes. طيب تعال نشوف عندنا هنحل السؤال ازاي. بيجي يقول لنا هنا find the value of the missing number وبيقول لنا 4 over 12 equals to 20 over كام؟ عندي طريقتين نقدر نحل بيهم. أول طريقة هفرض إن الميسنج ده x وأقول إن الإكس equals. هعمل كروس مالتيبليكيشن. مين النمبر اللي قدام الإكس؟ النمبر اللي قدام الإكس اللي هو ال4 بيتكتب في الدينومينيتور وأقول له بعد كده هنا 12 times 20 by using calculator. يبقى أنا أقول له عندي هنا fraction 12 times 20 divided by 4 وأقول له equals طلع الأنسر عندي equal to 60. يبقى أنا عندي هنا equal to 60. دي كده عندي هنا الطريقة الأولى اللي هي كان اسمها الكروس مالتيبليكيشن. الطريقة التانية إن أنا عندي هنا إن ال4 بقت 20 عملنا لها إيه؟ عملنا لها تايمز 5. يعني معنى كده أنا هعمل برضو 12 تايمز 5 بقت equal to 60. يبقى الإكس بقت equals to 60. يبقى الطريقة الأولى إن أنا بعمل كروس مالتيبليكيشن، الطريقة التانية إن أنا بحاول أدور على relation between the two ratios. طيب تعال نشوف عندنا هنا question number 2. بنفس الطريقة أنا هفرض عندي إن هنا x، يعني معنى كده ان الاكس equals by using cross multiplication. النمبر اللي قدام الاكس اللي هو ال7 بيتكتب في الدينومينيتور. التو نمبرز اللي قدام بعض كان عندي هنا في النيميريتور فبقول له 4 times 35 واقول له equals by using calculator. يبقى نعمل fraction واقول له 4 times 35 divided by 7 equals طلع ان الانسر عندي equals 20. نقدر نجيبها بنفس الطريقة. أنا عندي هنا من ال7 لل 35 عملت تايمز 5. من ال 4 للإكس برضه هعمل تايمز 5. 4 times 5 equals to 20. وصلنا لنفس الأنسر. يبقى نقدر نعملها عن طريق الكروس مالتيبليكيشن أو عن طريق إن إحنا نجيب الريليشن between the two terms of the ratio. بنفس الطريقة عندي هنا هفرض إن موجود إكس وأقول إن الإكس equals نعمل كروس مالتيبليكيشن. اللي قدام الإكس اللي هو 36 بيتكتب تحت. بعد كده هقول له هنا 32 times 9 by using the calculator. يبقى انا اقول له fraction 32 times 9 divided by 36 equals 8. يبقى the value of x will be equals 8. طيب تعال نشوف عندنا question number 4. بيقول لنا find the missing term of each of the following numbers to be proportion. عاوز النمبرز دي اخليها proportion. اتفقنا لو كان عندنا A, B, C and D are proportion نقدر نقول ان A over B equals C over D. طب انا عندي هنا هقدر اقول ان 3x 9 and 24 are proportion. يعني معنى كده ان 3 over x equals 9 over 24. يبقى نقول ان الاكس equals ونعمل الفراكشن cross multiplication. النمبر اللي قدام الاكس اللي هو 9 بيتكتب في الدينومينيتور واقول له 3 times 24 واقول له equals by using calculator. يبقى نقول له عندي هنا fraction 3 times 24 divided by 9 واقول له equals الانسر equals 8. يبقى then x equals 8. بنفس الطريقة 7.5 3.5 x and 2.8. يبقى انا عندي هنا 7.5 over 3.5 equals x over 2.8. يبقى ال x equals نعمل cross multiplication. أنا عندي هنا اللي قدام ال x اللي هو 3.5 تتكتب في الدينومينيتور
ويتبقى عندي هنا 7.5 times 2.8 واقول له equals by using calculator. يبقى عندي هنا fraction 7.5 times 2.8 divided by 3.5 واقول له equals. طلع الانسر عندي equals 6. يبقى the value of x equals 6. بنفس الطريقة question number 6 عندي هنا 2 and 1 over 4 1 over 2 6 and 3 over 4 and x. يبقى اقول له عندي هنا ان 2 and 1 over 4 over 1 over 2 is equals 6 and 3 over 4 over x. يبقى نقول له ان ال x equals ونعمل fraction اللي قدام ال x عندي اللي هو 2 and 1 over 4 يتكتب في الدينومينيتور، والنيميريتور عندي هنا 1 over 2 times 6 and 3 over 4. by using calculator نعمل fraction واقول له عندي هنا fraction تاني اللي هو فيه 1 over 2 times نعمل mixed number shift fraction. ما ننساش الموضوع ده، لو انا عاوز اكتب mixed number لازم اقول له shift fraction 6 and 3 over 4 divided by 2 and 1 over 4 نكتب mixed number 2 and 1 over 4 واقول له equals. طلع الانسر عندي 3 over 2 3 over 2. لو انت حولتها للديسيمال هتكون عندنا هنا 1.5. لو كتبتها 3 over 2 صح، لو كتبتها 1.5 صح. تاني انا عندي question number 7 6 12 25 and x يبقى 6 over 12 equals 25 over x. يبقى x equals by using cross multiplication النمبر اللي قدام ال x اللي هو 6 بيتكتب في الدينومينيتور واقول له هنا 12 times 25 by using calculator then x is equals to 50. يبقى دي فكرة ان انا بجيب الميسنج نمبر في البروبورشن بكل سهولة. تعال نشوف عندنا هنا problem solving بنحلها ازاي. بيقول لنا هنا a car consumes 18 liter of petrol to cover 240 km. Find the number of liter of petrol that the car need to cover 180. انا عندي هنا relation between the number of liters to the distance اللي هي بالكيلومتر. يبقى الريليشن اللي كانت عندي لتر to كيلومتر. كان بيقول لي هنا هو بيحتاج 18 to cover 240. طيب find the number of liters يبقى دي هنا الاكس to cover 180. يبقى دي الفكرة عندنا بكل بساطة. أنا هنا بكتب ريليشن، عندي ريليشن ما بين الليتر والكيلومتر. كان محتاج 18 to cover 240. How many liter to cover 180؟ بنفس الطريقة نعمل cross multiplication. يبقى أنا عندي هنا إن الإكس equals اللي قدام الإكس 240 بيتكتب تحت. والتو نمبرز اللي قدام بعض اللي هما 18 times 180. By using calculator يبقى أنا أقول له fraction 18 times 180 divided by 240 equals 27 over 2 اللي هي equal 13.5. يبقى هو محتاج عندنا هنا 13.5 liters. تاني انا جبت ريليشن ما بين الليتر والكيلومتر وجبنا الميسنج وعملنا solving by using cross multiplication. بيقول لنا هنا the distance that the car covers to consumes 15 liter. انا عاوز هنا لو انا استخدمت 15 liters عاوز اشوف المسافه اللي هتعمل لها covering. فبنفس الطريقه الريليشن اللي عندي ما بين الليتر والكيلومتر. انت قلت لي هنا كان بيستخدم قد ايه؟ كان 18 to cover 240. بعد كده بتقول لي لو انا عندي هنا 15 liters what is the distance that will be covered؟ انا عاوز الديستانس دي، فاقول له بعد كده ان الاكس equals by using cross multiplication. مين النمبر اللي قدام الاكس؟ ال 18 بتتكتب في الدينومينيتور. يبقى انا عندي هنا بعد كده 15 times 240. by using calculator بنعمل fraction 15 times 240 divided by 18 واقول له equals. طلع عندنا هنا 200. يبقى the car can cover 200 kilometers. If we have 15 liters the car can cover 200 kilometers. تاني بيقول لنا هنا if the price of 4 fiddles is 5,000 pounds. If you have 20,000 pounds how many fiddles that you can buy؟ عندي هنا relation ما بين الأرض اللي موجودة عندنا والبرايس. فبيقول لنا هنا أنت تقدر تشتري 4 فدادين لو أنت معاك 5,000. طب لو أنت معاك هنا 20,000 تقدر تشتري قد إيه؟ نعمل عندنا هنا cross multiplication.
يبقى نقدر نقول ان الاكس equals اللي قدام الاكس اللي هي 5000. يبقى نقدر نقول عندنا هنا 5000 في الدينومينيتور، ونقول له بعد كده 4 times 20,000. التو نمبرز اللي قدام بعض بنعملهم تايمز، واللي قدام الاكس بنكتبه في الدينومينيتور. يبقى 4 times 20,000 by using calculator هتلاقي ان الانسر عندك equal to 16 فعلا. نشوف مع بعض فكرة جديدة في درس النهارده. بيقول لنا هنا find the value of x في each of the following. x plus 5 over 3 equal to 14 over 6. عشان نحل السؤال ده بنفس الطريقة هعمل cross multiplication. بس أنا عندي هنا x plus 5، سيبها x plus 5 زي ما هي. وبعد كده أقول لي إن x plus 5 is equals. اللي قدام الفاريبل أو قدام الx اللي هو ال 6 بيتكتب في الدينومينيتور. والتو نمبرز اللي قدام بعض بيتكتبوا في النيميريتور. يبقى 3 times 14 divided by 6. طيب by using calculator هعمل الفراكشن واقول له هنا 3 times 14 divided by 6 equals 7. طيب انا طلع الانسر عندي هنا ان هي equals 7. طب مين الانسر؟ ده انا الانسر عندي اللي هي كان كلها على بعضها x plus 5. يعني معنى كده ان x plus 5 equals 7. طب كنا بنحل ازاي؟ ده كده كان بتكلم على solving equation. في solving equation كنا بنستخدم inverse operation. السؤال كان عندي هنا بلس، كنا بنستخدم الماينس. فانا عندي هنا كانت بلس 5 يبقى انا هعمل ماينس 5. يعني معنى كده ان الاكس بقت equals 7 minus 5 equals 2. تاني نقول مع بعض. انا عندي هنا 5 over 10 equals 1.5 over x minus 4. الفاريبل اللي عندي كله على بعضه او اللي انا مش عارفه اللي هو الاكس minus 4. يبقى الاكس minus 4 is equals. ونعمل الكروس مالتيبليكيشن. اللي قدام الاكس minus 4 اللي هو ال 5 بيتكتب في الدينومينيتور. وعندي هنا 10 times 1.5. لو عملناها by using calculator هلاقي ان الانسر عندي بقت equal 3. طب مين اللي equal 3؟ ده الاكس minus 4 كلها على بعضها equal 3. طيب انا عندي كده بقى equation، يبقى انا استخدم الانفرس اوبريشن. كان عندي هنا minus 4 هتتنقل الناحية التانية plus 4. يعني معنى كده ان الاكس بقت equal 7. تاني انا عندي هنا 2x plus 30 over 4 equals 25. طب انا عندي هنا مفيش denominator يبقى نعمل لها over 1. وانا يبقى عندي هنا الفاريبل كله على بعضه ال 2x plus 30. يبقى انا عندي هنا ان 2x plus 30 is equals. اللي قدام ال 2x plus 30 اللي هو ال 1 بيتكتب في الدينومينيتور. و 4 times 25. نحاول طالما عندي solving equation ما يبقاش 2 equal في نفس السطر موجود عندي. طب امال هعمل ايه؟ هكتب 2x plus 30 تحتها زي ما هي. واقول له equals 4 times 25 over 1 by using calculator هتلاقي ان الانسر عندك بقت equals 100. كده انا بقى عندي هنا solving equation 2 times x plus 30. مين الاوبريشن اللي بتتعمل الاول؟ المالتيبليكيشن ولا الاديشن؟ كان عندي هنا في الاوردر اوف اوبريشن كنت لازم اعمل المالتيبليكيشن الاول وبعدين الاديشن. طب solving equation انا بستخدم الانفرس اوبريشن. يبقى الاديشن هيتعمل الاول وبعد كده المالتيبليكيشن. يبقى انا كان عندي هنا plus 30 هتتنقل الناحية التانية minus 30. واقول له equals. يبقى 2x اتفقنا ان انا ما بكتبش 2 equal في نفس السطر، فبقول له ان 2x اللي فضلت عندي هنا equals 100 minus 30 equals 270. بعد كده عندي هنا 2x. يعني ايه كلمة 2x؟ يعني 2 times x. لما كان بلس كنت بنقله ماينس، والماينس بنقله بلس. التايمز هنقله ديفايد. يبقى انا عندي هنا كان 2x يبقى انا هعمل divided by 2. لما نعمل divided by 2 يتبقى x. 70 divided by 2 equal 35. تاني نقول السؤال ده مع بعض. أنا عندي هنا 25 plus 30 over 4 equals 25. أنا ما كانش عندي denominator فخلينا denominator equals 1. بعد كده عملنا cross multiplication. كتبت ال 2x plus 30 زي ما هي. اللي كان اللي قدام 2x plus 30 1 كتبناه في denominator. بعد كده عملنا 4 times 25. بعد كده قلنا عندنا 2x plus 30 equal to 100. وكملنا solving equation. أنا عندي هنا 5 times x minus 3 over 6 equals 10 over 12. بنفس الطريقة دي 5 times x minus 3 is equals. اللي قدام الفاريبل عندي اللي هو 12 بيتكتب في الدينومينيتور. ويتبقى عندي هنا 6 times 10. يبقى معنى كده إن 5 times x minus 3 is equals 6 times 10 divided by 12 equals 5.
طيب مين الاوبريشن اللي هتعمل الاول؟ في السؤال ده انا عملت البلس الاول وبعد كده المالتيبليكيشن. طب هنا انا هعمل ايه؟ لا ده انا ما عنديش مالتيبليكيشن، انا عندي براكتس. الاوبريشن اللي بره البراكت هي اللي بتتعمل الاول. الاوبريشن اللي بره البراكت هو اللي بتتعمل الاول. فيبقى انا عندي هنا انا كان عندي تايمز 5 هنقلها الناحيه الثانيه divided by 5. ويبقى انا عندي هنا x minus 3 is equals 5 divided by 5 equals 1. بعد كده عندي minus 3 تتنقل الناحيه الثانيه plus 3. يبقى معنى كده ان الاكس هتبقى equals 1 plus 3 equals 4. آخر سؤال معانا في درس النهارده بيقول لنا if a to b equals 2 to 5 then find a over a plus b. عشان نقدر نحل السؤال ده انت بتقول لي ان a to b equals 2 to 5. طب تعالى نشوف كده، انا عندي هنا a to b is equals 2 to 5. بكل بساطة اعتبر ان ال a عندي هنا equals 2 وال b equals 5. طب بعد كده هعمل substitution، يعني هشيل كل a واحط مكانها 2 ويبقى over اشيل كل a هنا واحط مكانها 2 plus واشيل كل b واحط مكانها 5. يبقى بقى عندي هنا 2 over 2 plus 5 اللي هي بقت 2 over 7. تاني انا عملت ايه؟ لما كنت بقول لك ان الاكس over y equals 3 over 4 بتقول لي احنا بنعتبر ان الاكس equal 3 والy equals 4 وبعد كده بعمل substitution. هي دي فكرة السؤال اللي انا اقدر احل بيها. وبكده نكون انتهينا من درس النهارده، يا رب تكونوا استفدتوا بيه وانتظرونا في الدرس اللي جاي ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.